الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وقال تبارك وتعالى: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مثال العلماء في الناس كمثال النجوم في السماء يهتدى بها، كما رواه صاحب التنوير في شرح الجميع الصغير، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نحسن شغایت دارد نسادیرا سخن پایا، بمیرت تشن مستسقی و دریا ہم چنا باقی। আলহামদুলিল্লাহ, আমাদের কাঙ্ক্ষিত মেহমান খতিবুল উম্মাহ, খতিব বাঙ্গাল